Salam alaikum, bonjour, bonne année. Donc, j'espère que nous allons démarrer cette nouvelle année sur de bonnes bases. Donc, voilà, aujourd'hui, j'ai décidé pour ce début d'année de vous parler des différents cas de refus de CNF et comment faire pour procéder, disons, à votre régularisation. Donc, en premier lieu, le recours gracieux. En cas de refus de CNF, automatiquement, le pôle de la nationalité nous indique que vous avez le choix soit entre faire un recours gracieux, soit faire un recours devant le tribunal administratif. Le recours gracieux, moche obligatoire, il n'est pas obligatoire, soit dire le recours gracieux, soit dès le recours administratif. Le فرق بيناتهم c'est que le recours administratif لازم لك un avocat. Bon, المشكل تاعو هو l'avocat. Donc راح نعطي لكم ce qu'on appelle les avantages et les inconvénients تاع soit le recours gracieux soit le recours administratif. حنا أول حاجة على واش راح نبداو تاع le recours gracieux. Le recours gracieux لازم يكون في علمكم باللي en général le recours gracieux هذا c'est quoi? C'est un recours gracieux qui a ce qu'on appelle le chef suprême le greffier en chef qui vous a refusé le CNF. شكون الشيف تاعو هو le garde des sceaux. ولكن لازم ديروا حاجة في بالكم باللي لو garde des sceaux 99.99% موش راح يعكس لو greffier en chef تاعو. دونك أول حاجة راح نديروا ان recours gracieux تبعثوه وتقعدوا عامين وانتم تستناو، راح نضيعوا عامين من الوقت تاعكم. حنا نقولوا لو طون سي دو لارجون، وفي العامين هذوك يزيدوا يبعثوا لكم الرفض بواحد اخر. دونك بالتي احسن انسان اللي جاتو ان ريفو دو سي ان اف واش يدير ان ريكور ادمينستراتيف. هي انا مخيره علاش؟ خاطر ماش لا جوريديكسيونيل. حنا موالفين نستكلفو بلي دوموند دات جوريديكسيونيل. كي نحكمو عن دوسيي تاع الانسان نديرو له لا جوريديكسيونيل تقعد له حوالي بين 3 شهور ولا 4 شهور باش يرجعوا له الجواب. وكي يرجعوا له الجواب معنا حنا يرجعوا له الجواب تاع لاد توتال، ماهوش اون ايد بارسيال، لا اون ايد توتال افيك لا بريزونس دو لافوكات بلوس دان huissier دو جوستيس. هذه كل تطلب بين 3 شهور 4 شهور. بعد ما يعطيوه المساعدة القضائية مباشرة حنا اللي راح نتعاملوا مع الأكيل ولا الأكيلة. كي نتعاملوا معاها مباشرة راح نتعاملوا معاها بار ايميل اي بار تليفون. الايميل هذا راح يبقى مربوط بين حنا والإنسان اللي طلب مساعدة قضائية والافوكات. على واش؟ منا من الجزائر ما تقدروش باش تتصلوا يوميا كيما مولفين يديروا لنا صحاب الجزائر، يعيط صباح يعيط العشيه كاش جديد وما نعرف واش وكل شو. ما عندهمش هذه في فرنسا، سي با كوم سا كو سباس. تعيطوا لافوكات تعطيو لها القضيه ومن بعد ستوب ما تزيدش تهضر معاك خلاص. دونك حنا خدمتنا باش نبقى بين لافوكات ونتوما. تقدروا تعيطوا لنا في اي وقت وتسقسيو على الملف تاعكم في اي وقت. والخدمه تاع الايميل هذاك راح يسمح لكم باش تتبعوا لافير اون لين، على بالكم واش كاين وعلى بالكم كيف ماشيه لافير تاعك اكسيتيرا اكسيتيرا. هذه يعني النقطه الاولى. بصح بغيت نرجع على الشيء اللي كنا نحكيو فيه مره كي ديمارات لا فيديو. كنا نحكيو على لو ريكور غراسيو. بغيت باش تفهموا باللي لو ريكور غراسيو انسان كي يحب يدير ريكور غراسيو باش تروح تجيب الرفض تاعك وتلحق معاه. نقولوا مثلا قلنا لو ريكور غراسيو
كي ديروه بريا زايد لا كوبي دو لا ديسيزيون دو ريفو راهي غير كافيه. الملف اللي لازم يلحق او نيفو دو غارد دي سو يكون نفس الملف اللي بعثتو النهار الاول او بول دو لا ناسيوناليتي. خاطر ماش كي تبعثوا لهم لو ريكور غراسيو هما ماهمش رايحين يطلبوا على لو غريف يقولوا قال لك بعثوا لنا دوبل دو دوسيي تاع فلان ودير ريكور. هذه ما كانش منها. الدوسيي هذا لازم تبعثوه نتوما. والحاجه اللي خلات ما يجيش الجواب، ما يجيكمش الجواب على جال واش؟ خاطر واش لو دوسيي اللي انكومبلي. كيما بعثتوا الدوسيي ناقص في البول دو لا ناسيوناليتي، ثاني راكم تبعثوا في الدوسيات ناقصين بور لو ريكور غراسيو، اوتوماتيكمون ما يجاوبكش. تلحق عنده البريايح لا بون واش عنده هذا ريكور غراسيو، وين راهم الوثائق؟ ما كان والو. هاي يطيشها في شوكه ويخليها. دونك هذا هو الشيء اللي الجواب يطولوا. هما ماذا بيهم ما يجاوبكش، يقول لك ثم مرفوضه. لا، هما ماذا بيهم يطولوا عليك باش كاش ما بالك تتنحى لك السجاعات تاع الطلب السي ان اف، يقول لك يبطل نتهناو منه. دونك اللي يحب يدير ريكور غراسيو انني قلت لكم ما ديروش، بصح اللي يحب يدير ويمشي يعني في الشيء هذا، وقبل باش يصبر عامين ثلاثه، وقبل باش يجيه الرفض بين 2 ans ولا 2 ans et demi ولا 3 ans، من ساعات ما يجاوبوكمش ويحب يريسكي. معليش تقدر دير لو ريكور غراسيو، بصح دايما ونعاودها لكم، اي واحد كي يدير دوسيي دو سي ان اف دايما لازم تخبيو الدوبل. راهم اتصلوا بيا قداش واحد وعطاولي جو لوغ اي بوزي لا كيستيون وين راح لو دوبل دو فوتر دوسيي، يقول لي ما عنديش. كيفاش هذا ما عندوش؟ سي با بوسيبل. كيف اي حاجه في الحياه enfin dans la vie, dans ce qu'on appelle la vie administrative، لازم دائما الانسان يخبي الدوبل. انا غدوه راح ندير طلب السكن هنا في الجزائر ونبعث انا الدوسيي تاعي للبلديه. كي ندفع الدوسيي ما عندكمش الدوبل، قادره الاداره غدوه تقول لك ما مديتوليش. واش يقولوا الكور؟ يقول لك لي زيكري ريست لي بارول سونفول. دونك ما تزيدوش ديروا الغلطه هذه. ناس كامل اللي داروا لي ريكور غراسيو يا ولو كان الدوسيي ما يكونش نفس الدوسيي كما اللي بعثوه النهار الاول، معاه لو ريفو، ومعاه ثاني ورقه بلوتو اون لتر اكسبليكاتيف. لا لتر اكسبليكاتيف هذيك لازم تكون لتر اكسبليكاتيف ويكونوا فيها لي زارغومون جوريديك، لازم يكون فيها على واش راك دير في لو ريكور غراسيو. كي دير ريكور غراسيو على واش؟ تقدر دير ريكور غراسيو قال لكم غلطوا فيا، انا كوختي ملاح. هما يقولوا بلي كوختي ماهمش ملاح، بصح انا نقول بلي راهم ملاح. سي با انتيليجون سا. نتوما كي تروحوا غدوه تدفعوا ورقه في الاداره تاع الجزائر ويلقاو الورقه هذيك فيها غلطه، كي تروح دير الطعن راح يقبل لك الطعن تاعك؟ ما يقبلكش. قبل ما دير الطعن لازم تصلح الوضعيه تاعك. دونك pour un recours gracieux واش لازم ان دوسيي كومبلي، لو دوبل تاع الدوسيي اللي بعثتوه النهار الاول او بول دو لا ناسيوناليتي، زايد تبعثوا لا كوبي دو ريفو، زايد تروحوا تصلحوا الوضعيه تاعكم بالنسبه للارتيكل 47 وبالنسبه للارتيكل 30-3. اون فوا تكملوا الامور هذو الكل تزيدوا تلحقوا الورق هذو في لا دوموند تاعكم، وكي ديروا البريه تاعكم لا ليتر اكسبليكاتيف قال صح رانا كتبنا البول دو لا ناسيوناليتي ورفضوا لنا لو سي ان اف على اساس النقبه تاعي كان فيها مشاكل وما عنديش لا بوسيسيون ديتا وكذا وكذا، ولكن هاد الامور هادو الكل صاي راني صلحتهم وكل شو الدوسيي تاعي او بيتون. ماذا بكم تتراجعوا على القرار تاعكم وتعطيو لي السي ان اف تاعي. ثم يقدر يشوف الدوسيي تاعك ويدرسو ويرجع لك الجواب في اقرب وقت، ولكن يطول عليك شويه. انا قلت لك لازم تستنى واحد العامين. هذا ويسموه سكون ابل لو ريكور غراسيو. هذا بالنسبه للنقطه الاولى.
عندك لا دوزيام ميثود لو بول دو لا ناسيوناليتي واش يقول لك؟ يقول لك vous pouvez prendre attache avec un avocat شغل ديرو كيل. بصح لو كلاوات تاع فرنسا فيهم وعليهم، كان اللي يهز الصور ديالهم في جيبو، كان اللي ما عندوش خبر في الدوسيي تاعك، شغل ولاو سي دي كوميرسون، ما كانش فيهم يعني قليل وينتاحوا في واحد يعني تروحوا ديروا ان افوكا بور 2000 3000 اورو والله ما يشبعك هضره، وزايد على هذيك يطيش لك الدوسيي في التريبيونال ادمينستراتيف، يجي وكيل دوله يلعب لعبو ومن بعد يرفزولك. واش راح دير لها لافوكات هادي ولا لافوكا كي يديلك 3000 ولا 4000 اورو؟ وعندكم ناس اللي متخصصين بهذا الشيء. دونك حنا رانا نتعاملوا مع لي زافوكا كيما ما نعرف كيف نقولها لكم بالعربيه، سكون ابل دي زافوكا كريديبل. كيما هنا في الجزائر عندنا اللي ياكلوا الرشوه، كان اللي يبيعوا لي زافير، كان منا فرنسا ثاني فيها. ما تقولوش بلي كي عاد قاوري سايي سي بون يفا مو ريغلي سا، ماهيش حاجه اللي راح تشريها في السوق، لازم الانسان هذا يكون كابابل. كاين دي زافوكا مثلا القدره تاعو قادر باش يحكم 4 لي دوسيي يخدمهم مليح، بصح كي يكثروا عليه لي كليون يحكم لك 30 40 دوسيي ما موش راح يكسر راسو، او يشوف فيك رقم او يشوف فيك صوارد. في هذه الحاله كاين حل. الحل هو المساعده القضائيه. المساعده القضائيه، انسان كي يحب يدير المساعده القضائيه كاين اللي يعرف كيفاش يدير المساعده، يجيه الجواب ويعطيوه القبول 100% في 4 أشهر، وكاين ما يعرفش يحسب فيها حاجه ما كان فيها والو، يروح عند اي كاتب يعمر له ورقه، يدير الطلب، بعد 6 شهور 7 شهور يعاودوا يبعثوا له يقولوا له فوالا لازم تعمر الفورمولير، لازم تبعث لنا هكا، لازم هكا لازم هكا، ويقعد عام عام ونص باش يعاودوا يرجعوا له الطلب، باش يرجعوا له الجواب، ومع الاخر خلاص بعد عامين وهو يجري يرجعوا له يقولوا له vu ceci vu cela nous avons constaté la caducité de votre demande. يزيدوا يرفزوا لك المساعده القضائيه. وعلاش عليكم التبرميد هذا كله؟ وانتم عندكم ناس يعني متخصصين بهذا الشيء هذا اللي قادرين يعني باش يجيبوا لكم حقكم في اقرب وقت، 3 شهور 4 شهور. وديروا في بالكم باللي لو ريكور غراتوي هذا بلوتو لو ريكور ادمينستراتيف هذا فيه قواعد باش يتقبل. دونك اول حاجه لازم لو فورمولير، وفيها اون دوموند دو سي ان اف اخرى لحق الفورمولير، وفيها يعني قطعه ورق بالاقل فيها تقريبا واحد 20 ورقه باش الدوسيي يكون ابوان. ولافونتاج معنا حنا سي كو دوسيي كي يروح كي يديماري من الجزائر راه كي يروح ما يبقاش فيها لا كوريسبوندونس بيناتكم، راهم كي يبعثوا لكم الجواب يبعثوا لكم الجواب مباشره. دونك لازم تكون خدمه نظيفه. وعندكم ثاني لا بوسيبيليتي، حنا كي نديروا لكم لاد جوريديكسيونيل ما نخليوهمش هما باش يعينوا لنا الوكيل، حنا اللي نخيروا لكم الوكيل ونجيبوا لكم قبول تاع الوكيل باش القبول تاعو يخش في المساعده القضائيه تاعكم وتكونوا علاز. انفان لافوكا حكومه تاع فرنسا هي اللي راح تخلصوا، زايد تعيين لوسي، خاطر ماش لويسي هذا او لويسي هو اللي راح يبلغ المينيستير بوبليك باللي كوم كوا رانا تاكيناه على جال المشكل تاع السي ان اف. وقبل ما نبعثوا سكون ابل لا دوموند داد جوريديكسيونيل اوتوماتيكمون لازم الورق كامل لازم يتصلحوا قبل ما يروح الدوسيي. لو كان ما يتصلحوش الورق وما يقبلوا لكمش، هذه اللي لازم تفهموها تدخلوها في راسكم. ونعاودها لكم، انا قلتها لكم قبيله بصح نعاودها لكم. انت كي تروح للبلديه تروح تدي دوسيي تاع السكن مثلا، يديروا لكم لونكيت. كي يديروا لكم لونكيت وتمدوا لهم وثائق اللي فيهم الغلطات،
الدوسيي تاعك يقبلوه ما يقبلوهش طيشوه لك، يقول لك اخويا لقينا بزاف الغلطات منا دبر راسك روح صلح الوضعيه تاعك وارواح. كي يعود الدوسيي تاعك غلط تقول لها انا نروح ندير افوكا، ما عنده حتى معنى. واش راح يدير لك لافوكا؟ لافوكا راح يجيب لك حقوق تاعك مع كواط غالطين ما كاش منها. دونك لازم تكونوا شويه زيروا شويه المخ تاعكم. بون قالوا لكم عندكم الغلطه هذيك، بون لازم تنحيو لهم السبه تاع الرفض، وباش تنحيو لهم السبه تاع الرفض هذا لازم تروحوا تصلحوا الوضعيه تاعكم. وكيف تصلحوها؟ وكيفاش تصلحوا الوضعيه تاعكم؟ يتصلحوها بالاخر بلا ريغولاريزاسيون. لازم تريغاليزيو الكوارت وكلش، ورانا موجودين باش نقول لكم كيف ديروا. او موش روح البلديه وتهضر مع الكيشي وتقول ياك نسيت لي هادي ونسيت لي هادي ولازم تزيد لي هادي ولازم هكا. الاخر اما تندارش هكاك لا ريغولاريزاسيون. راني درت عليها دي فيديو قبل وكل شيء فيها خدمه. دونك انسان اللي صح يحب يدي الجنسيه تاعو وما يخليش الاداره تاع فرنسا يديروا له السبه باش يطيشوا له الملف تاعو، ماهيش خدمه تاع كاتب ولا خدمه تاع اي واحد. ولا كان اخرين يخموا ندير انا ندير كلش لروحي. لا كان يحب يدير كلش لروحو، ولا كان عنده نقولوا مثلا مستوى جامعي. كاين اللي شغل واحد عنده الماستر اون ماتيماتيك، والسيد هذاك اللي يقصد فيه محتاج نقولوا ان ميموار اون ماتيماتيك ما يقدرش هو يديرها، يروح يشوف هذاك الانسان يقول له خدمه لي يخلصوا بالسوارد كلش. كاين اخرين نو يقول لك واه ما خلي نديرها لروحي، ويروح يعمرها بالغلطات من هنا، وقتاش يفيق بعد 5 سنين 6 سنين 7 سنين باللي ماشي في الغلط. مالا بغيت نسهل عليكم الخدمه تاعكم، ماهيش حاجه صعيبه. واش كان لازم تكون في يد بروفيسيونيل. عندي خبر باللي لي كونسيي جوريديك لي ديفونسور دي دروا ما عندكمش هنا في الجزائر. انا نهضر على روحي، بالنسبه لي انا راني غير باساجي برك. يعني هنا بوندون 3 موا 4 موا كي شفت لا بلوبار كل يمشيو في الغلط وكلش. تقدروا تفيريفيو في يوتيوب ولا تشوفوا في الفيسبوك. راني جديد ما عنديش بزاف ملي بديت نمد في هذه المعلومات يا خوتي. حنا انا بغيت نعاونكم خاطر باش الامور هذو كل في فرنسا حنا ما نديروهمش. في فرنسا كي يحب الانسان يحكم معنا رونديفو سواء في البيرو ولا رونديفو تليفونيك هاو كلش بالصوارد لهيه. لهنا راكم جاتكم فرصه راكم تحطوا في وحده بروفيسيونيل يعطي لكم المعلومات غراتوي ويوجهكم غراتوي. بصح يفو با اكزاجيري. انا كي قررت باش نعاون ونمد المعلومات تاعي انا ثاني راني خدام على روحي. دونك لا كونسلطاسيون الاولى كي تحبوا تكتبوا لي بار ايميل اكتبوا لي، بصح حطوا لي كلش ضربه واحده. موش عندكم مشكل وتبعثوا لي 50 ايميل، خاطر ماش علاش الايميل هذاك موش فوروم تاع الحكايات. لازم كي تحبوا جواب المشكل تاعكم لازم تكتبوا لي كيما راكم تكتبوا لي زافوكا تاع فرنسا. يا اخي تحكي له كلش من البدايه للاخر، هاي كيفاش يعطي لك الجواب تاعك تربح ما تسالش. دونك بالنسبه لي انا خاطر باشهم يجوني دي سونتين دو ميساج ما نقدرش انا نقعد ساعه في كل ميساج ولا نشفع على فلان ولا فلان ولا فلان. دونك عندكم لا بروميير كونسلطاسيون الي غراتويت. الحاجه اللي ما فهمتوهاش نفهمكم فيها، بس كي تبعثوا لي ايميل ابعثوا لي خطره واحده. هذا بالنسبه للناس اللي يحوسوا على المعلومات. الحاجه الثانيه الانسان اللي راح يقصدني باش نستكلف بالدوسيي تاعو هذيك ساعه هذيك حاجه اخرى. هذيك مادام الانسان راح نقولوا يتصل بيا باش نحكم له الدوسيي تاعو اوتوماتيكمون راح نعطيو له ان ايميل بروفيسيونيل دو كونتاكت، موش الايميل هذا اللي راني نخدم به. ان ايميل بروفيسيونيل نعطيو له ان نيميرو دو تليفون، نعطيو له كل ما لازم باش نبقاو اون لين 24 اور سور 24 مع بعضنا. فوالا دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوا واش enfin ce que j'ai dit. ولا كان
لكن يعني جاتكم شويه مغمضه باسكو انا يعني على كل حال انني مفرنص، يعني ناقص ما جامي يعني نمد هاد المعلومات بالعربيه. على بالي باللي لو كان ندورها يعني دي ريبونس دو فرانكوفون وكل نجبر لك يكونوا 10 15 20% اللي رايحين يفهموني، الباقي ماذا بيهم نهضر معاهم بالدارجه. الحمد لله نعرف نتكلم شويه بالدارجه، دونك هاني عطيت لكم المعلومات هادو. دونك في حاله رفض السي ان اف عندكم زوج حوايج، عندكم لو ريكور غراسيو وعندكم لو ريكور ادمينستراتيف. لو ريكور غراسيو هو موش مليح، اولا الملف تاعو صعيب، لازم يكون كيما الملف تاع السي ان اف الاول اللي بعثوه au niveau du pôle de la nationalité. زايد على هذيك لازم تصلحوا الوضعيه تاعكم. الحاجه الثالثه اللي ماهيش مليحه راهم ما يجاوبوكمش على عامين ولا ثلاثه. مالا باش تسهلوها عليكم ديروا ريكور ادمينستراتيف، اطلبوا المساعده القضائيه تجيكم في 4 اشهر، وزيدوا حسبوا 9 اشهر اخرى باش يديروا لكم يعينوا لكم جلسه واش من نهار راح الدوسيي تاعكم يفوت للعداله devant اون كوميسيون مع لي جوج، والقرار يكون موجود في هذاك النهار بعد. ولا كان العداله عطت لكم قرار باللي تسال في السي ان اف، بيسكو ما دركا ولاو كلشي تخدم بار انترنت، مباشره راح يتصلوا بالقنصليه باش يكونفوكيوك على حساب الرقم اللي مديتو انت باش يقولوا لك روح تدي السي ان اف تاعك. دونك بين لو ريكور غراسيو 3 سنين بدون جواب، وعندكم لو ريكور ادمينستراتيف عام 13 حتى 14 شهر وتهز السي ان اف تاعك كما خير. هذه هي. دونك ان شاء الله العام 2021 هذا يكون العام تاع النجاح. نتمنى لكم ان بون ديبي داني، وان شاء الله يكون العام هذا خير من العام اللي فات. و si vous avez encore besoin لو كان تحتاجوا يعني معلومات اكثر رانا موجودين. عندي الصفحه تاع فيسبوك، ماذا بكم الفيسبوك راهم يجوني كل نهار فايت 500 ميساج ما نقدرش نقراهم كل. دونك الانسان اللي صح عنده مشكل ويحب يفري المشكل تاعو هذاك هو يتصل، لازم يتصل بيا بار ايميل ويفهم روحو مليح ويبعث الوثائق باش ما نبقاوش كل خطره زيد هادي زيد هادي زيد هادي. يا اخي نتوما تاع جماعه السي ان اف كي يبعثوا لكم من باريس، اخي يبعثوا لكم ورقه يقول لك دزوا لنا هاك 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 هاك. يا اخي ما كومش تدزوا الورق كعبه بكعبه، يا اخي راكم تلموا كلش في فرد بلوف وتدزوه. حنا كيف رانا نتعاملوا كيفهم. دونك يقدروا يتصلوا بيا بار سي ان اف، كاين شنغن كونسلطاسيون gmail.com، ou alors يزيدوا يتصلوا بالسيرفيس فرانس ناسيوناليتي gmail.com. يا با دو سوسي، نجاوبوهم ونعطيو لهم الحل. اللي ما عندوش الحل هذاك نقولوا له مباشره سي با لا بين، لا دوموند تاعك راهي تندار في الغلط. خاطر ممكن بزاف لي زونسيان كومباتون حاطين باللي كي عاد جدو اونسيان كومباتون يسلف الجنسيه، هذا هو كذب وانا هضرنا عليها قبل. عندك الناس اللي عندهم لي سي ان اف اللي دايرين لي دوموند دو سي ان اف بار فيلياسيون، اللي عنده باباه ولا مو ولا جدو ولا نناه، المهم حتى لا 5 جينيراسيون هادو عندهم حق باش يريكلاميو. وما تنساوش باللي لازم تفرقوا. كاين فرق مثلا في الارتيكل 30-3 اللي يدير لا دوموند دو ريانتيغراسيون زي، اللي يدير لا دوموند دو ناتوراليزاسيون زي، اللي يدير لا دوموند دو سي ان اف بار فيلياسيون زي، اللي يدير لا دوموند دو سوسكريبسيون زي، اللي يدير لا ديكلاراسيون على اساس كان مينور زي. دونك يفو با تخلطوهم هادو، كل حاجه وعندها القانون تاعها اللي تابع ليها. كيما القانون هذا 30-3 كاين اللي يطبق عليه كاين اللي ما يطبقش عليه. هما في لو بول دو لا ناسيوناليتي هم يجملوهم اون غرو، اللي فاق اللي ما فاقش لا فاق، هما ماذا بيهم يطيشوهم الكل. وحنا نقدروا نديروا لكم الطعن امام المحكمه الاداريه في هذا الموضوع، وكي تكون واقفه لافوكات ما يقدروش يزليوكم مباشره، يعطيو لكم حقكم. مالا هذه هي. كملت لكم الصفحه هذه صغيره باش تفهموني مليح.
Je vous dis bonne fin de week-end, bonne année et à plus tard et bonne chance. Allez, حاجة واحدة. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne وماذا بكم بارطاجيو هاد المعلومات الناس الكل في لي جروب دو ناسيوناليتي اللي قاعدين يمدوا في المعلومات غالطين. ديروهم عند الناس هادو اللي كانوا كيلقاو البلاصه فارغه ولاو يقليو على الناس يقولوا لهم وي انا ندير لك ريشيرش دو ديكري ب 600 يورو هي على حساب فرنسا هي ما تفوتش 20 يورو هما مديرينها ب 600 ما فهمتش كيفاش راهم قابلين الشيء هذا. بالنسبه لي ديكري لو ديكري كي يكون موجود لازم له لوثنتيفيكاسيون ماش تعطي لي فوتوكوبي طيش لي فوتوكوبي ب 10 ملايين ومن بعد تولي دير لي شونتاج تقول لي استنى درك ندير لك لا دوموند نروحي وكل شو يخليك تبقى دور بدون نتيجه. حنا نقدروا نديروا لكم لوثنتيفيكاسيون سون بروبليم. اللي عنده اي ورقه يدزها لي نرجع له الجواب. لكن الانسان هذا عنده ديكري نقول لك وي مبروك عليك روح دير لا دوموند سي ان اف تاعك، ولا كان ظهر باللي ستانفو ماذا بكم كونوا فحوله ما تخليوش الناس يتمسخروا بكم. عاود رجع للسيد هذاك طيش له ورقته في وجهه وقول له عطيه رجع لي صور ديال درك بعد وتزيد تعطيني حق ديرونجمون تاعي. فوالا. الي بون كوراج اي بون شانس. او revoir.